أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه सूरत मुल्क मक्की है। इसमें 30 आयतें और 2 रुकू हैं। तिलावत तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما كان في خلق الرحمن من تفاوت بين البصر وأكثر منه الجهود ثم البصر وقرتين قال بالليل البصر قاسم وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلنا نجوما تشتهي وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا كلية من لا شيء ما يكفرون تكاد تميز من أهل كلما أوتي الرياح وجنودا وبدنا ولم يكن نذير ولقد جاء النذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء أنتم إلا في ضلال كبير وقال لو كنا نسمع فاعترفوا بذنبهم فأغرقنا أصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم ورجالهم به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق واللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض سلوكا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور آمنتم من في السماء أن يكفر بكم الأرض فإذا هي تمام أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حسب فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صفات ما يقبل ما يمسكون إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن من كافرون إلا في غرور من الذي يرزقكم من أمثال رزقه النجوم ليكون ونقول من يمشي مقيما وهدي على من يمشي سبيلا على صراط مستقيم هو الذي ينشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون هذا الولد كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأيتم فتنزيل الوجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو سليمان أو غير ومن
माशाअल्लाह सूरत मुल्क पढ़ी 29 पारे का शुरू से। या अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर कर, अगर इसमें कोई गलती हो तो अपनी बारगाह में मुआफ़ फरमा। और या अल्लाह तू रहीम करीम है, हर मुसलमान को चाहिए सोने से पहले सूरत मुल्क सुने या पढ़े और फिर अल्लाह का नाम लेके बोले या अल्लाह तेरे हुक्म से मैं सो रहा हूँ, तेरे हुक्म से उठूँगा। या रहीम या करीम, अपनी रहमत के सदके नमाज कुरान का शौक़ पैदा कर और उस पर अमल करने की तौफीक दे। जब दुनिया हानि से गुस्सा तो हमारे ज़बान पे हो, बाक़ी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद